Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم معنا في une nouvelle vidéo ديال l'euro. Bien sûr les deux premières vidéos ما كانوش top les résultats, ما كانوش top les analyses. Par contre كانوا top du top les équipes favoris اللي قلنا كاملين دخلوا, ولكن حاولنا نيفيتيو لي سوربريز. و bien sûr طحنا في لي سوربريز سوا فوندردي ولا سامدي ولا ديمونش. كاع لي زيكيب فافوري اللي كنا كنشوفو غادي يربحوا, بيان سور ربحوا, منهم لونجلتير, منهم لي بيبا, منهم ليطالي. لا سول سوربريز اللي كانت هي الدنمارك, ولكن كما قلت لكم حاولنا ناسيوريو بدوطخ برونوستيك ولا بدوطخ شوا ما دخلوش. سي لا ريغل دو جو. دابا اون فا اسيي دو سويفغ لا لوجيك وغادي نلعبو بلا لوجيك, دي دوبل شونس لوجيك ولا دي ريزولطا فينو لوجيك, و افيك دي بتي اندر ولا اوفر. المهم نتوما تشوفوا في هاد لا فيديو شونجمون دو بلان و شونجمون دو استراتيجي. Les pronostics de la vidéo ils seront différents les pronostics des deux premières vidéos. Donc, charina لكم 5 matchs ديال lundi et mardi. Slovaquie pendant contre la Slovaquie. Le match هذا premier match ديال le groupe E, يعني اللي فيه la Suède و l'Espagne. Donc le groupe هذا فيه des équipes تقريبا لو نيفو مقاربين. حنا غادي نمشيو مع لا لوجيك بيان سور. لا بولون ils sont favoris. La Pologne عندهم ان افيكتيف حسن من لا سلوفاكي, واخا ليطا فورم ديال لا بولون ماشي توب دي توب في هاد لي 7 دانيي ماتش, ولكن غنتبعو لا لوجيك. لا بولون سون لارجومون فاوري في هاد الماتش هذا. دونك غادي نمشيو مع ان دوبل شونس ديال لا بولون بور مينيميزي لي ريسك او كا او كانت شي سوربريز. دونك دوبل شونس بولون, و بيان سور اندر 4 جولز كوت دو 1.40. elle paraît logique. Normalement خاصها تدخل بيان سور الا ما كانش شي سوربريز. بور لو troisième match عندنا هو لاسبان كونتر لا سويد. هاد لو ماتش هذا بيان سور عندنا فيه دو شوا. كما كتشوفوا لي بلاتفورم ديال لي دو زيكيب مزيانه. لا سويد هما اونشيناو 5 ماتش 5 فيكتوار, سوا في لي زيليميناتوار ديال لا كوب دو موند سوا في لي ماتش اميكو. بور لاسبان اخر ماتش ديالها بحالته كونتر ليتواني. كونتر البرتغال شفنا ان ماتش اسي موين اصلا ديال لي دو زيكيب. لاسبان كما كتعرفوا اول مره هذا العام ما كاين حتى شي جوار ديال ريال مدريد. دونك كاينه اون ايكيب اون كور دو كونستركسيون, كاين اون ايكيب فيها بزاف ديال لي جون. غالبا ولوجيكون في هذا الماتش هذا ils sont favoris. عندنا دو برونوستيك في هذا الماتش هذا ولا دو شوا في هذا الماتش هذا. بيان سور لو بروميير شوا كان عندنا هو دوبل شونس ديال لاسبان. هي نورمالمون لاسبان رابحه, ولكن لا كوت نو ميريت با اون كوت دو 1.30. دونك عندنا دوبل شونس و توتال جولز اندر 4 جولز. يعني هذا هو لو بروميير شوا. وعندنا ان دوزيام شوا هو ديال لازيان هانديكاب, يعني لا سويد تخسر بان بوت, تعادل ولا تربح, ولا او بير ديكا الا خسرات بجوج بيوت الفرق الى ا دومي رومبورسي. Le quatrième match ديالنا لا هونغري كونتر لو برتغال. بيان سور بلا فلسفه بزاف. هذا سي لو غروب دو لامور فيه البرتغال, فرنسا, جرماني ولا هونغري. البرتغال الا بغات تكاليفيا ما خاصهاش تزقاد لو ماتش هذا كونتر لا هونغري. واخا لا هونغري مي سون با مال, يعني كما كتشوفوا شحال هادي ما خسروا, ولكن هاد لو ماتش هذا البرتغال ما غاداش تزقلو, ما خاصهاش تزقلو, حيت مازال عندها ماتش كونتر الالمان وكونتر لا فرنسا. دونك الا بغات تاهل خاصها تربح هاد لو ماتش هذا, ما غاديش نتفلسفو بزاف. لوجيكمون البرتغال رابحه كود دو 1.44 زوينه. و لو 5e ماتش لا فرنسا كونتر جرماني. لا غوند افيش ديال لو بروميير تور ديال لورو. دو زيكيب نقدروا نقولوا ماشي بلو ميم نيفو, بويسكو لا فرنسا هما لي شامبيون دو موند. لا فرنسا عندها احسن افيكتيف, لا فرنسيه ليكيب فافوري. الالمان كان عندها بزاف المشاكل. بيان سور ماتش اميكو تعادلوا ان ماتش كونتر الدنمارك وربحوا الداني ماتش كونتر لاتفيا ب 7-1. الالمان تقريبا ال او كومبلي من بعد ما كانوا عندها مشاكل مع لي زونسيان جوار. بيان سور رجع مات هوملز, رجع مولر. يعني ليكيب بالنسبه لي انا مزيانه, عندهم افيكتيف زوين, عارفين راسهم انو سون با فافوري, دونك يتقاتلوا في هذا الماتش هذا. ولكن كما قلت لكم في الاول لا فيديو غادي نمشيو حنا نتبعوا لا لوجيك في هذا الماتش هادو, ما غاديش نتفلسفوا بزاف.
la France contre l'Allemagne, double chance ديال la France qui est favori. هذا هو لو شوا ديالنا في هذا الماتش هذا. دونك فوالا لو شوا ديالنا في لي 5 ماتش. double chance ديال سكوتلاند، بولون او ماتش نول et moins de 4 buts. بيان سور هاد لي double chance كنديروهم باش ناسيوريو او كا او ليكيب فافوري ما ربحاتش. l'Espagne même chose, double chance, moins de 4 buts. Portugal, résultat final ou double chance ديال la France. كما قلت لكم في الاولى فيديو انا نعطيكم واحد دو بيتش بويلدر، يعني دو بيتش بويلدر فهاد لي ماتش غيكونوا بعاد على الريزولتا فينال. بروميير ماتش عندنا هو لا بولون كونتر لا سلوفاكي. عندنا بيتش بويلدر غنلعبو ثرو وينز، شحال ديما حطيناهم لكم. غنرجعو ليهم بيان سور اوفر 35.5 ou bien sûr total goals under 5 goals, cote de 1,44 pour le premier choix. نحيدو هاد لا سيليكسيون باش تشوفوا لو بيتش بويلدر ديالنا. دونك هاد لو premier choix. Le deuxième choix, l'Espagne contre la Suède, over 0 cards pour la Suède, over 0 goals pour l'Espagne, ou bien sûr total goals under 6 goals, cote de 1,41. يعني هادو هما لي دو شوا، يعني هادو بلو جو التيرناتيف، هادو هما لي دو شوا ديالنا. دونك فوالا عندكم تقريبا دابا 7 شوا، 7 برونوستيك. اون فا اسيي او ماكسيموم دو سو راترابي، نحاولو نعوضو دوك لي دو بروميير فيديو. بيان سور مولين عليكم التفاعل طايح بزاف. وي لي ريزولطا ما كاينينش، دونك التفاعل نسوي با، ولكن حاولوا تموتيفيونا. بلوس كتموتيفيونا بلوس اون سدون افون و بلوس نخرجو احسن ما كاين. دونك اون اسبير ان بيرفكت في هاد لا فيديو ولا ان طو دو ريوسيت كديباس ل 80%. و بيان سور فورس على لا تيم و فورس على لا